خوتي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مرحبا بكم معنا خوتنا منين؟ من القناة اللي راهي تضم 200 ألف متابع، يعني 200 ألف جزائري وجزائرية راهم منضمين ومنخرطين في هذا القناة وفي الصفحة تاع أثاث ثقة خوتنا. و toujours كالعادة من محل أثاث ثقة اللي متواجد وين؟ بجوار مخبر تحليل الدم، حي كركوبة القليعة، ولاية تيبازا. رانا فاتحين 24 ساعة 24 ساعة، ورانا نستقبلوا كامل مكالماتكم 24 ساعة 24 ساعة. خوتنا حبينا نشكروكم على الدعم والمساندة القوية اللي مديتوها لنا خوتنا طيلة مشوار تاع أثاث ثقة خوتنا، مشوار عمل أثاث ثقة، وما زلنا بإذن الله كل عام وكل سنة نزيدوا نتقدموا لما أكثر، فضل الله عز وجل أولا ثم بعده بفضلكم انتوما. خوتنا نعاودوا نولوا للمحتوى تاع اليوم. جبنا لكم le salon ليفا. le salon ليفا خوتنا راهو toujours disponible هنا بمحل اثاث ثقة. la couleur تاعو شابه بزاف خوتنا، رايحة في ال bleu vert، خدمة ما شاء الله خوتنا. برك لازم تعرفوا انه هذا الصالون خوتنا فيه 6 places ماشي 7 places، فيه 6 places، une banquette تاع une place، banquette تاع 3 places، banquette تاع 2 places خوتنا، مخدوم بطريقة جميلة، طريقه عصرية، طريقه شابه بزاف خوتنا. القماش تاعو خويا عبد الرزاق anti-tache، قماش anti-tache خوتنا. كي نقول لكم anti-tache ماشي معناتها ما يطاشاش، معناتها كي يطاشا راح تمحيه، يعني راح تمسحو غير ب lingette وتتنحى الطاشه. خدمة الله يبارك. شوف ال banquette تاعي place كيفاش مخدومة هنايا، خدمة ما شاء الله خوتنا. même هنا راهو bombé، capitonné bombé، خدمة ما شاء الله. شوف هذيك ال jeté بلا ouate، حاجة الله يبارك، راهي assortie مع la couleur تاع le salon تاعكم، جات بزاف باهيه خوتنا. القاعدة toujours في ال D 30 la finition. شوف هنا خويا، شوف ال design هنا، التصميم هنايا، خدمة ما شاء الله، خدمة الله يبارك. ونروحوا خوتنا نشوفوا ال banquette تاع 3 places، خدمة بزاف شابه، خدمة ما شاء الله. هنا راهو عريض خويا عبد الرزاق، هنا l'accoudoir راهي عريضة الله يبارك خوتنا كيما راكم تشوفوا. matelas D 30 بال ressort خوتنا، ال matelas D 30 بال ressort، ماشي D 30 وحدها، D 30 بال ressort، ومن الداخل راهو بسباتي خوتنا، يعني من الداخل راهو بسباتي، خدمة ما شاء الله. خويا عبدو لو لاحظت، على بالي بلي انت لاحظت لكن لازم المتابعين يلاحظوها. شوف la finition تاع الخياطة، شوف الخدمة تاع الخياطة خويا العزيز. même la couleur تاع الخياطة راهي assortie مع la couleur تاع le salon، يعني من بعيد ما تبانلكش الخياطة، يعني حتى وين تحمق فيها مليح باش تبان لك la couleur تاع الخياطة. خويا عبد الرزاق راهو ينبهني على le pied خوتنا، le pied بال fer forgé، يعني حديد، خدمة ما شاء الله، خدمة الله يبارك، خدمة فريدة من نوعها. خوتي العزاز نشكروا خونا فريد، هاوليكم خونا فريد اللي راهو يصنع لنا في هذا التحف الفنية، هذا التحف الفنية خوتنا راهو ربما من 1999، ربما راكم تلاحظوا الان هنا خوتنا راهو من 1999 هو يخدم لنا في هذا التحف الفنية، نشكره ونقولوا له راك كفيت خويا العزيز. خوتنا le salon ليفا خدمة بزاف شابه، matelas D 30 قماش anti-tache، matelas D 30 بال ressort، قماش anti-tache، les pieds بال fer forgé، من الداخل راهو بزاف صحيح خوتنا، خدمة الله يبارك. السعر تاعو 14 مليون 800، 14 مليون و800 زايد النقل والتركيب مجانا عبر كامل ربوع الوطن. اللي حاب يحجز، اللي حاب يستفسر، يتصل بينا على ارقام الصفحة اللي ظاهره الان في الاطار الاحمر. ما بقى لنا غير لكم تهلاو في رواحكم، سلام.